أثناء النوم تسترخي عضلات حلقك كثيرا مما يؤدي إلى تضييق مجرى الهواء. أثناء الشهيق والزفير يواجه الهواء صعوبة في التحرك إلى أسفل حلقك الضيق. بينما يقوم جسمك بدفع الهواء إلى الأسفل، فإنه يجعل الأنسجة المريحة في حلقك تهتز، وهذا يخلق صوت الشخير المألوف. وعلى الرغم من أنه قد يكون غير ضار، إلا أن الشخير الشديد يمكن أن يكون علامة على نقص الأكسجين. لا تشاهد وترحل، أكرمنا بالصلاة على رسول الله، ولا تنسى الضغط على زر الإعجاب.